رح نشرح الكود. في عنا هون assets، صور مع ال SVG، صور cloud JPG، هي الصورة cloudy، cloud SVG، menu SVG لأيقونة ال menu، moon SVG صورة ال SVG للقمر moon، هون صورة ليلية JPG، rain dot SVG، rain dot JPG، sun dot SVG للشمس SVG، وصورة JPG لل sunny. هلا بال models انشأنا folder اسمه models، بقلبه weather location dot dart. عملنا import ل material dot dart، بعد عملنا class weather location مشان يجيب لي مواقع الطقس. عرفنا متغيرات variables، final string نوعه string، city المدينة اللي هي فوق، مثلا كولوكاتا هي مدينة. في عنا date time تحتها، ال date time اللي هي هذا الوقت مع التاريخ. بعدين عنا temperature الحرارة، متغير اللي هو هذا temperature phone. بعدين weather type نوع الطقس، night أو sunny أو أي شو ما كان. night هون بكولوكاتا night يعني بالليل. weather type icon URL اللي هو هي إشارة القمر icon. ال wind اللي هي تحت هي مشان يعرض لي ال wind سرعة الرياح، وال rain الماطر هي هي، وال humidity هي. عرفنا humidity، عرفنا variable final int humidity، حطينا integer أنا باخذ قيمة. هون weather location هون constructor required city اللي فوق هدول variables. بعدين عرفنا مصفوفة من variables اسمها location list. بعدين حطينا weather location اللي هو ال class اللي فوقها، city كولوكات اللي هي هي فوق. الوقت 7 PM 50 PM Monday 9 نوفمبر 2020 اللي هو هذا الوقت. temperature حرارة 24، لاحظ 24 هو مكتوب، وهي U 2103 مشان يعرض لي سيلسيوس مع الدائرة. night weather type نوع الطقس هو night بالليل. وهي ال icon URL assets slash moon SVG اللي هي هي، هي moon SVG اللي هو هذا ال icon. بعدين wind 10 الموجود رقم 10 تحت، ال rain 2، لاحظ ال rain 2. وال humidity 10، نلاحظ هون 10 محطوطة. ال weather location كمان هون ال city لندن، دي لندن إذا بنحرك على اليمين لاحظ هون لندن مدينة. city date time اللي هو هذا الوقت موجود هون. temperature 15 مثل اللي فوق، 15 سلسيوس هي مشان يعطيني حرارة سلسيوس مع الدائرة. cloudy و assets cloudy dot SVG 8 و7 و82، لاحظ هون 8 7 82. weather location نيويورك، هي هي المدينة نيويورك، هي الوقت، هذا الوقت هون 17 سلسيوس، 17 sunny. لاحظ الصورة sunny. حطينا assets slash sun dot SVG مشان يعطيني حرارة مشمسة. ال wind 5 15 61، لاحظ 5 15 61. آخر شي سيدني، هي مدينة سيدني city هون، هذا الوقت وهذا الحرارة، وهي ال rainy و rain SVG، وهي wind و rain و humidity.